ماشي استاذ، هلا رح نعمل مراجعة على الكونتينيوتي، الليميت، الديفرنشبل والديريفاتيف، وارجع اعطي كم اكزامبل على التيبل وكم فكرة بالديريفاتيف كتير مهمين بشي فيديوين هلا استاذ. بس قبل في بعد عنا فكرة بالديريفاتيف. إذا معنا f of x equal radical x implies f prime of x equal 1 over 2 radical x. فإذا شو الديريفاتيف للراديكال x؟ 1 over 2 radical x. وفي شغلة مهمة كمان، شو الديريفاتيف للراديكال u؟ يعني اليو بيكون مش x على الحل، مثلا x2 بلس شي هي u برايم على 2 راديكال u. أكيد راديكال x 1 over 2 راديكال x شغلتها بسيطة. هعمل اكزامبل على هيدي. مثلا إذا قال لك جيب لي الديريفاتيف للx2 بلس 5x راديكال. طيب اليو هي اللي تحت الراديكال x2 بلس 5x، u برايم هي 2x بلس 5 implies، يعني هيدي implies radical x2 بلس 5x برايم الديريفاتيف لإلها هي u برايم واللي هي 2x بلس 5 على 2 radical u 2 radical x2 بلس 5x. هيدي بالنسبة للديريفاتيف لها. يعني example بعد عليها، إذا إجيك f of x equal radical x power 4 plus 2x minus 1 plus 4x minus 2x2. إجي قال لك عمل لي f prime of x. f prime of x الديريفاتيف لهيدي radical u برايم. شو معنات u برايم؟ يعني الديريفاتيف للي جوا واللي هي 4x 3 ديريفاتيف لل 2x بلس 2 على 2 راديكال u بتضلها مثل ما هي. فإذا u برايم، هاي اليو برايم هي الديريفاتيف للي تحت الراديكال على 2 راديكال u مثل ما هي بلس شو الديريفاتيف لل 4x 4 ماينس 2x2 هي شو بتصير ماينس 4x. طيب هيدي بالنسبة الديريفاتيف، اخر قاعدة بالديريفاتيف. نيجي هلا للليميت استاذ. هلا بالليميت انا رح اشتغل لك اليوم طريقة سهل لك اياها لقاعدة الليميت على البوينت. رح نشتغلها مثل ما نحن حلينا كتير اكزرسايز ليميت على البوينت، رح اشتغلها على طريقة القديمة اللي كنت اشتغلكم اياها، وعلى الطريقة الثانية بعتقد الطريقة الثانية رح تهون عليكم كتير. اذا اجيك ليميت الاكس رايحة على 2 او لا الاكس رايحة استاذ، خدوا اكزامبل الاكس رايحة على 2 للاكس 2 minus 2x over x2 minus 5x plus 6. نحن بنعوض بالأول. شو معنى ليميت على 2؟ عوض مطرح على x2. 4 ناقص 4 0 على 4 زائد 6 10 ناقص 10 0 على 0 indeterminate form. نحن كنا نقول إذا x رايحة على 2 بختزل بx minus 2، لازم اختزل، يعني لازم اعمل فاكتورايز للفوق فاكتورايز للتحت. هيدي الفكرة. مشان طب بنيجي بنعمل فاكتورايز للفوق. ليميت الاكس رايحة على 2 باخذ مشترك فوق x minus 2 تحت بعملها equation of second degree. مش هيك هي x minus 2 إذا عملتها x minus 3 x2 minus 3 100%. نيجي بنختزل بهودي. طيب بعد ما تعمل فاكتورايز اختزل بالأول، نختزلكم بلون تاني هيدي وهيدي ومنعوض. هلا عوض لشوف مطرح الاكس 2 على 2 minus 3 minus 1. استاذ اعملوا معروف وقت اللي بتعوضوا ممنوع يكون في ليميت. فاذا 2 على minus 1. ها الطريقة الثانية لك شو بتقول؟ اسمها اوبيتال رول.
الاوبيتال رول استاذ بتهون عليك كتير، يعني بلا فاكتورايز. لك شو بيصير عندك؟ صار اقول لك اعمل لي ديريفاتيف للفوق اسمي ديريفاتيف للتحت، يعني وقت اللي بيطلع انديترمنت فورم دغري تقول له ايكوال ليميت الاكس رايحه على 2، نجي بنعمل ديريفاتيف للفوق اسمي ديريفاتيف للتحت. ديريفاتيف للفوق 2x minus 2 اسمي ديريفاتيف للتحت 2x minus 5. هلا تعال نعوض. إذا عوضنا مطرح الإكس 2 2 times 2 4 4 minus 2 2 2 times 2 4 4 minus 5 minus 1 مش طلع نفس الجواب؟ هيدي بنقول لها اوبيتال. هل ممكن ببعض الأوقات تعمل أو اوبيتال رول يرجع يطلع عندك indeterminate form، بتضلك تعمل derivative ليبطل يطلع عندك indeterminate form. لأشتغل اكزامبل بقى الثاني عليها بلا اوبيتال رول ومع اوبيتال رول. انتبهوا لي هون. limit الاكس رايحة على 1 minus 3x2 plus x plus 2 over 2x2 minus x minus 1. أو نعوض ناقص 3 زائد 3 صفر، ناقص 9 صفر indeterminate form. نحن من العادة بنعمل فاكتورايز ليميت الاكس راح على 1. إذا هيدي عملت لها فاكتورايز هي القاعدة شو بتقول لك؟ a x minus alpha x minus beta. انتبهوا انتوا عم تعملوا لفاكتورايز ما تنسوا ال a، مش تحطوها دغري x minus أول روت x minus ثاني روت، لا. في هون a x minus أول روت هو 1، ثاني روت هو minus a plus b plus c minus 2، يعني بتصير plus 2 over 3 لأنه هو بيطلع minus 2 over 3. تحت كمان 2 x minus 1 x plus 1 over 2. نجي نختزل هاي مع هاي ومنعوض ناقص 3 ضرب 1 زائد 2 على 3 قسمة 2 1 زائد 1 على 2 3 5 على 3 بفضل فوق ناقص 5 لأنه إذا عملت هون سيم دينومينيتر هاي 5 على 3 ضرب 3 ضرب، وهون 2 و2 بيروحوا 2 3 بتطلع الجواب ناقص 5 على 3. بينما إذا جيت عملت اوبيتال رول بده يطلع نفس الجواب استاذ. بتقول له هي ليميت الاكس رايحة على 1 ديريفاتيف للفوق ناقص 6 اكس زائد 1 الديريفاتيف للتحت 2x2 هو 2 times 2 4x minus 1. تعالوا نعوض لشوف ناقص 6 زائد 1 ناقص 5 و4 ناقص 1 3 نفس الجواب. هيدي بالنسبة للليميت على البوينت. نجي للكونتينيوتي استاذ، نحن حلينا كتير عليهم هودي. هلا رح اذكركم براءة بسيط بالكونتينيوتي بس لاذكركم بالقاعدة. إذا معي f of x رقم جديد equal 3x2 minus 1 x أكبر or equal 0 و x minus 1 x أصغر من 0. شو إجا قال لك؟ study the continuity at x equal 0. هيدي أول وحدة. part 2 استاذ قال لك part 2 طيب part 2 استاذ شو بدي أقول لك بالسؤال؟ study the differentiability كمان at x equal 0. طب لنبلش بالكونتينيوتي. نحن لتكون كونتينيوتي تذكروا القاعدة ليميت على 0 ماينس للاف اوف اكس لازم تطلع ليميت على 0 بلس للاف اوف اكس، لازم تطلع اف للزيرو لتكون كونتينيوس. خلينا نبلش.
ليميت على الزيرو ماينس، على الزيرو ماينس بننقي التحتانية للأف أوف إكس، بقول له إيكوال ليميت على الزيرو ماينس للإكس ماينس 1 إيكوال ماينس 1. شايف؟ زيرو ماينس 1. تمام. ليميت على الزيرو بلس للأف أوف إكس، ثاقبة هي ذاتها الأف للزيرو، نفس الشيء. ليش؟ لأنه أو إيكوال هون إيكوال أف للزيرو، عوض لشاف زيرو ماينس 1 إيكوال ماينس 1. ما طلعوا هون مثل بعضهم، implies f of x continuous at x equal شو 0. طيب تفضل differentiability. لك استاذ differentiability بدك تروح على definition of derivative، هاي اللي شرحناها امبارح. طيب part 2، انت اذا قلت لك اني f prime of 0 شو بتعمل؟ مش ليميت على الزيرو للf of x minus f للزيرو على x minus 0، مش هيك تشتغلها؟ طيب نحن قلنا إذا طلعت constant يعني exist مش infinity بتكون differentiable. طيب limit على الزيرو f of x، بتقولي طب أي f of x بدي أخذ هاي والله هاي، فإذا بدي أخذ أني هون حالتين لل f of x، يعني limit على الزيرو بلس للf of x minus f للزيرو على x minus 0 equal limit على الزيرو بلس، أول وحدة هي 3x2 minus 1 minus f للزيرو الفوقانية وحط مطرح الx 0 يعني minus 1 minus بتصير plus 1 على x، بتطلع limit على الزيرو بلس 3x2 over x، بتطلع limit على الزيرو بلس لل 3x equal شو 3 ضرب 0 0. طب بدي اخذ الحالة الثانية ليميت على الزيرو ماينس للأف اوف اكس ماينس اف للزيرو على اكس ماينس 0 ايكوال ليميت على الزيرو ماينس اف اوف اكس واللي هي باخذها التحتانية هلا اكس ماينس 1 بلس 1 اف للزيرو بتصير لانه على اكس ماينس 0 تطلع ايكوال 1. هلا هودي طلعوا مثل بعض، فاذا implies f of x not differentiable at x equal 0. فاذا هون بدك تنتبه لشغله، اذا اجتك حاله وحده f of x وحده لازم يطلع رائع، بس اذا اجتك حالتين مثل هيدي لازم الليمت للاف اوف اكس ماينس اف للزيرو على اكس ماينس 0 على الزيرو بلس ايكوال ليمت للاف اوف اكس ماينس اف للزيرو على اكس ماينس 0 على 0 ماينس لتكون differentiable. هيدي فكره differentiable وفكره الكونتينيوتي ستيتس.